السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في هاد لابارتي هادي ان شاء الله غادي نشوفو لي دونجي دو سيغتان كومبيسيون، نشوفو شنو هما الاخطار ديال بعض الاحتراقات. واضح؟ قالك السيدي لا كومبيسيون دي ماتيغ اورغانيك برودوي دي غاز دونجورو بور لا سونتي اي لونفيرونمون. قالك بان الاحتراق ديال المواد العضويه مالو كينتج لنا واحد الغازات اللي هي خطيره على الصحه وعلى البيئه. مزيان. دونك هنايا قلنا بالنسبه لهاد لابارتي هادي غادي نشوفوا لي دونجي دو سيغتان كومبيسيون، يعني احتراقات ديال بعض الاخطار ديال بعض الاحتراقات. وهاد الاحتراقات هادو ديال هاد المواد العضويه مالها كتنتج لنا واحد الغازات اللي هي خطيره على الصحه وعلى البيئه. مزيان. غنشوفوا لا كومبيسيون انكومبليت، يعني احتراق غير كامل، يعني ما عنديش الاكسجين بواحد الوفره بما ان اللي خلى ليا الاحتراق يكون غير كامل. Pendant cette combustion il y a production de carbone. من خلال هذا الاحتراق هذا اللي هو احتراق انكومبليت اشنو كيعطينا؟ كينتج لنا واحد الكربون كي نوسيف اي مونوكسيد دو كربون سي او كي تري توكسيك، يعني سام pour l'être humain بالنسبة للإنسان. La combustion complète il y a production de dioxyde de carbone. بالنسبه للاحتراق الكامل شنو كينتج لنا؟ كينتج لنا لو ديوكسيد دو كربون، غاز كي اوغمونت ليفي دو سيغ. هاد الغاز هذا كيرفع لنا من نسبه الاحتباس الحراري. واضح؟ دونك بالنسبه للاحتراق الغير كامل كينتج لنا عليه لو كربون، وكينتج لنا عليه المونوكسيد دو كربون اللي هو تري توكسيك بالنسبه للانسان. وبالنسبه لا كومبيسيون كومبليت اللي هو الاحتراق الكامل كينتج لنا لو ديوكسيد دو كربون اللي هو سي او 2. هاد سي او 2 هو اللي كيدير لنا لظاهره الاحتباس الحراري. غادي نشوفوا لي دونجي لي او كومبيسيون دو سيغتان ماتيغ بلاستيك. دونك غنشوفوا شنو هما الاخطار اللي مرتبطه لنا بعض الاحتراقات ديال انواع البلاستيك. عندنا لو كلورير ديدروجين. هاد لو كلورير ديدروجين اللي هو الاش سي ال قالك ايتان غاز توكسيك، هو واحد الغاز كيدير سام بور لتر هيومان بالنسبه للانسان، اي كي بروفوك لو فينومين دي بلوي اسيد، يعني كيزيد لينا مناياش من الامطار الحمضيه. الي اوبتوني لورس دو لا كومبيسيون دو بي في سي. كيفاش كنحصل على هاد الكلورير ديدروجين اللي هو الاش سي ال؟ انطلاقا مناياش من الاحتراق ديال بي في سي. عندنا هنايا لو ديوكسيد دو سوفر الاس او 2 est un gaz toxique، حتى هو غاز سام qui attaque l'appareil respiratoire et conduit à l'asphyxie. Il est obtenu lors de la combustion de polystère. دونك عندنا ديوكسيد دو سوفر اللي هو الاس او 2، هو واحد الغاز سام. شنو هاد الغاز السام؟ شنو كيدير لنا؟ كياتاكي لنا التنفس، الجهاز التنفسي. واضح؟ واللي كيدي لنا لاياش يكوندوي لاسفيكسي، الاختناق. وهاد الغاز هذا ديال اس او 2 منين كنحصل عليه؟ كنحصل عليه من الاحتراق ديال هاد النوع ديال البلاستيك اللي هو البوليستير. واضح؟ وعندنا لو سيانور ديدروجين اللي هو الاش سي ان ايت ان غاز مورتيل اللي هو قاتل بور لتر هيومان بالنسبه للانسان. الي اوبتوني لورس دو لا كومبيسيون دو نيلون. بالنسبه للنيلون ملي كنحرقو كيعطيني واحد الغاز اللي هو توكسيك اللي هو مورتيل، يعني مميت قاتل، اللي كيتسمى السيانور ديدروجين اللي هو الاش سي ان. واضح؟ دابا غادي نشوفوا واحد الريزومي ديال هاد الاخطار اللي شفنا وديال هاد الانواع او بعض الانواع ديال لي ماتيغ اورغانيك اللي كنحرقوهم، شنو هما لي دونجي ديالهم، شنو هما لي غاز اللي كينتجوا لنا، لي غاز برودوي. واضح؟ دونك عندنا لي كومبيسيون دي ماتيغ اورغانيك، احتراق ديال لي ماتيغ اورغانيك اللي هما المواد العضويه، سون دي ترانسفورماسيون شيميك، واحد التحول كيميائي. ils conduisent à la formation des produits qui peuvent présenter un danger pour la santé et l'environnement. هو كيتحول لنا لواحد النواتج اللي الوجود ديالها كيكون خطر على الصحه وعلى البيئه. On sait quelques produits de combustion des matières organiques peuvent avoir des effets négatifs pour la santé et l'environnement. هنايا غادي نشوفوا بعض لي برودوي ديال الاحتراقات، النواتج ديال الاحتراقات ديال هاد لي ماتيغ اورغانيك اللي كتادي لنا لواحد اللي في كيدير سلبي على الصحه وعلى البيئه. دونك هنا نلخصوا لكم في طابلو. عندنا هنايا لا ماتيغ اورغانيك بحال البوليكلورير دو فينيل بي في سي، البوليستيرين بي اس، والبولي ايثيلين اللي هو البي او. هذا انواع ديال البلاستيك كنا شفناهم في اول درس في هذا السيمستر هادي. واضح؟
هنايا بالنسبه للبوليستير عاوتاني عندنا، وعندنا البوليكلوريغ دو فينيل اللي هو البي في سي على بوحدو، وعندنا هنايا النوع ديال النيلو ماتيغ اورغانيك، والبولي ايثيلين بوحدو تا هو. غنشوفوا لو غاز برودوي بالنسبه لهاد لا ماتيغ اورغانيك ديال البوليكلوريغ دو فينيل بي في سي والبوليستيرين بي اس والبولي ايثيلين بي او، مالهم ملي كنحرقوهم كيعطيني واحد الغاز. هاد الغاز شنو كيتسمى؟ كيتسمى لو مونوكسيد دو كربون، كيتسمى لو مونوكسيد دو كربون. كيفاش كنرمزولو؟ كنرمزولو بالسي او، كربون و اكسجين. هاد لو مونوكسيد دو كربون مالو؟ ايتان غاز كي داير توكسيك سام، واضح؟ qui se fixe à l'hémoglobine contenue dans les globules rouges de sang، يعني كيشد لينا في داك الكريات الحمراء ديال الدم، واضح؟ وما كيخليش ما كيبقاش قادر ان داك الدم او لا ما كيبقاش قادر دوك الكريات الحمراء ما كتبقاش قادره انها تنقل لنا الاكسجين من اياش؟ من الرئتين، واضح؟ دونك qui ne peut plus transporter le dioxygène des poumons jusqu'au organe، ما كيبقاش قادر على انه ينقل لنا الاكسجين من الرئتين حتى لين حتى الاعضاء، سي لاسفيكسي، واضح؟ وكيسبب لنا هنايا الاختناق كي بو بروفوكي لا مورت اللي كيؤدي لنا للوفاه، واضح؟ دونك بالنسبه هاد لو غاز هذا هاد لو غاز سي او اللي هو المونوكسيد دو كربون، مالو هو واحد الغاز توكسيك، واضح؟ كيمنع لينا هذوك الكريات الحمراء من انها تنقل لنا الديوكسيجين اللي هو ثنائي الاكسجين من الرئتين الاعضاء الاخرين، ياك؟ مما كيؤدي لنا هذا الشيء لاسفيكسي اللي هو الاختناق اللي كيؤدي لنا لاياش؟ لا مورت، الموت، واضح؟ وعندنا البوليستير. هذا البوليستير شنو هو الغاز اللي كينتج عليه؟ ملي كنحرق البوليستير كينتج عليه الديوكسيد دو سوفر اللي هو الاس او 2. هذا الديوكسيد دو سوفر مالو؟ حتى هو ايتان غاز كيدير توكسيك سام، اتاك لاباغاي ريسبيراتوار اي كوندوي لاسفيكسي. دونك حتى هو كياتاكي لينا هذاك التنفس ديالنا وكيؤدي لنا لاياش؟ الاختناق. وعندنا البوليكلوريغ دو فينيل بي في سي كينتج عليه ايضا واحد لو غاز اخر اللي كيتسمى كلوريغ ديدروجين الاتش سي ال. بالنسبه لهاد لو كلوريغ ديدروجين ايتان غاز كيدير حتى هو توكسيك، كي اتاك لي بومون، كي اتاكي لنا الرئتين، واضح؟ ولو كلوريغ ديدروجين ايتان غاز كي روند لي زو دو بلوي اسيد، واضح؟ كيجعل لنا هادوك المياه او هادوك الامطار الحمضيه مالها كابابل اي ديتروي لا فيجيتاسيون، قادره على انها تدمر لنا الغطاء النباتي، مزيان. دونك قلنا هنايا بالنسبه لهاد الكلوريغ ديدروجين هو واحد الغاز توكسيك سام كي اتاكي لنا لي بومون للرئتين، هو واحد الغاز اللي كيجعل لنا هذيك المياه او مياه الامطار الحمضيه مالها قادره على انها تدمر لنا ديتخويغ الغطاء النباتي. دونك هذا بالنسبه لي دونجي الاخطار ديالاش ديال البي في سي اللي هو البوليكلوريغ دو فينيل اللي حرقناه، ها شنو كينتج عليه. وعندنا النيلو كيعطينا كغاز في لي برودوي ديالو، كيعطينا لي سيانور ديدروجين اللي هو الاش سي ان. هاد الاش سي ان مالو؟ لو سيانور ديدروجين ايت ان غاز كيدير مورتيل، قاتل بوغ ليتر هيومان، قاتل يعني كيقتل لي الانسان، واضح؟ وعندنا البولي ايثيلين اللي هو البي او، شنو كينتج لنا؟ كينتج لنا لو ديوكسيد دو كربون سي او 2. لو ديوكسيد دو كربون فافوريز لابسوربسيون دو ماتيير توكسيك، كيعزز لنا من الامتصاص. هاد ديوكسيد دو كربون كيعزز لنا من الامتصاص ديال هاد المواد السامه، واضح؟ l'augmentation de sa proportion dans l'atmosphère suite aux combustions de matière organique، واضح؟ دونك بالنسبه لهاد الزياده ديال دونك بالنسبه لهنايا قال لك l'augmentation de sa proportion، يعني الزياده من هاد النسبه ديالها، كيزيد لنا من النسبه ديالها فين؟ في الغلاف الجوي. suite aux combustions des matériaux organiques comme le polyéthylène. مال هاد لو polyéthylène ne fait augmente la température moyenne de la terre، يعني كيرفع ليا من اياش؟ من متوسط الحراره ديال الارض. دونك ليفي
دونك ليفي دو سيغ، دونك كيؤدي لنا لاش الاحتباس الحراري. دونك هنايا كتكون سالا لنا لو كور ديالنا. الا كان عندكم اي سؤال خليوه لنا في التعليق.